السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا اهلا وسهلا شباب، ان شاء الله بخير. لكم مقطع جديد وان شاء الله يعجبكم. okay طبعا اليوم وحدي. شنو جابك يا اخي؟ واحد يصور بواحد. جابك. ما اريد وياك، اريد وياك. okay شباب، طبعا رجعنا لكم اليوم فيديو جديد، يا ليت. شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ انت مثقل. يابا مشتاقين. مشتاق لك العافية عيني. اي هسه طبعا اي تعطيني مايك؟ لا خذ مايك، خذ مايك. إيه شوف ساكت لك اني. شلونكم شباب؟ رجعت لكم من جديد انا ومصطفى، يعني هاي مقدمه ثانية يعني، بس هاي لي. اي طبعا مثل ما تشوفون هذا البيت مالتي، وسويت البيت اخيرا، وهذا بيت مصطفى طبعا. سوى هذا بيت الملوك، هذا بقناته، روحوا شوفوه بال description قناته. وسوينا بعض الشغلات. هسه حاليا انا راح اروح للبيت اشوفكم التغييرات اللي سويتها واشياء بنيتها. يعني هو البيت مو بيوم وليلة سويته، يعني هاي الاضويه اللي ما تدوس عليها مو مساعدة مصطفى. هاي انا سويتها، هاي. اي انا شوفوا like طقونا like، طقونا like على مود شوف ساعته. البيت بعده ما كامل من جوا كديكور، يعني اكو طابق ثاني احتمال يصير. هذا مثل المطبخ، اشياء بسيطة، هاي تدوسها يطلع لك اكل، وهاي هنا أنا مثلا قول الزبالة. اي اعوذ بالله، الزبالة. هنا عندنا هاي مثل ما تشوفون. اقول خلينا ننزل للمخزن اشوفكم المخزن. اوه هذا منو؟ شكو هذا منو؟ لك. حرامي. لا حرامي يا لا. لاق لاق لاق. شنو نسيتوني؟ مو حرامي انا، مو حرامي. لاق يلد يلد يلد. شنو هذا؟ ما شايفه، اول مرة اشوفه. اوقف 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 اوقف، كان غريب. هذا منو هذا؟ كان غريب، حتى شكله يختلف. ثواني. اوه والله يتحرك. خليني ارحب بيه، ارحب بيه، ارحب بيه بسيفي. اي رحب بيه بسيفك، رحب. لا لا. okay شباب، طبعا غيث عضو جديد ويانا بال server. طبعا كان بال server القديم وياي، يعني شخص مو جديد على الشاشة. هلا غيث، منور منورنا. حبيبي نورك كابتن، نورك نورك. طبعا غيث مثل ما قال مصطفى مو جديد على ال server. اي yep اي، وسوى هذا مثل شيء مؤقت يخلي به اغراضه، يجمع موارده وبعدين مال فقره مهجر. شوفوا قاعد وين، بين بيتين، شوف كل واحد ايش كبره، ايش كم طابق، ايش كم بلوكه. اي والله تعبت انا بهذا البيت على قد حالي. وهذا بيت مصطفى. شنو تعديلات بسيطة. اي ابد ما ادحرق عليه السالفة. تعديلات بسيطة. رجال خريطة. اي هاي خريطة طبعا مسوي كلش بسيط. احتمال راح نسوي يمكن وحده بال spawn هناك، اسوي يعني تقريبا لل server كله. احاول اسويها، المهم تجي عادلة يعني مضبوطة. بل ثلاجه طبعا نفس الشيء سويناه، نفس الديكور بالضبط. اي هاي بالنسبة لي انا خمطتها من عنده، بس هاي هو خمطها مني. نقري الديكور. يا ولد يا ولد، خل اغسل، خل اغسل شوي شوي شوي، خل اغسل. كنا خشم شفيق. مع التشبيه. انت جيت تتمضمض، جيت تغسل، ما ادري. اوه wow. طبعا قبل ما ادخل للمحل اقرا لكم هاي اللوحة، glass shop by Hunter، يعني محل عبارة عن بيع الزجاج بالوان متعددة. وهاي هنا no religion، يعني لا لا الى اخره. اللي يفتهمها هاي يكتبها بالتعليقات، اللي يعرف الترجمة. ها الشرط لك كابتن بالخمسة من عندي. بعد طبعا مثل ما تشوفون شيء بسيط، طبعا ما متعب عليه المحل ابد، لان شيء صراحة محل خرافي. التصميم اللي ببالي انا بالنسبة لي مو ذاك ال wow، التصميم اللي ببالي شوية احسن، بس الموارد ما عندي. طبعا مثل ما تشوفون كل واحد. هذا اغلى محل بالتاريخ. بيش يعني ايش قد ادفع؟ بواحد diamond 8 glass. انا ذبيت iron ما عندي. واحد او 3 iron او 2 gold، بس ترى مو كلهن بنفس السعر. عندك هذا ال light blue شوية بالنسبة لي يعني مو مشكلة يعني. عندك هذا ال black شوية صعب اطلع لان بالبحر تدور على هذن مثل الاخطبوط. اقول لك زين ايش ما ادري كنت واحد ما خمطن كلهن نقرهن، يعني شلون عادي، هو وضميره. وما عنده ضمير شلون واخذ من كل واحدة 8 وخلانك 3 iron. بقت يمه بعد، بقت يمه. ثانية اعتقد هو خمطة ثاني يمكن. okay شباب، طبعا زيكم من خلال ال spawner. شوفوا هذا ال spawner سيطرنا عليه. هذا هو ال spawner. كيف اليوم راح نسوي spawner في التاريخ ما بيه. شوي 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 شوي. وخر وخر، انا chest هنا. وخر وخر وخر. okay. chest لي، chest لي. كل شيء ما حصل، كل شيء ما حصل. inventory مالي مقبط، كل شيء ما حصل. الو hunter، ابلع. اقتل hunter. لا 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 لا، راح اموت راح اموت. لا راح يموت راح يموت. والله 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 والله. okay. كافي يلا، كافي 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 كافي. كيف راح نشتغل بال spawner هذا؟ okay. Holding on memories never change. جيبه شيله بال pickaxe مالي. وقف وقف وقف. هو العداء ليش فقدت يا مصطفى؟ ترى جيب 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 جيب. وينه؟ جيب. اوه لا. Okay شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. طبعا ال spawner مال زومبي، لا مال spider بعدنا ما مكمل، يعني اكو بعض الشغلات الناقصة، ان شاء الله بالحلقة الجاية نكمل لكم اياها. وبس ردد شوفوا انتوا ورانا دا يرسبنون، بس اكو بعض حاطين بلبوس. اي فلهنا انا ونختمها وياكم، نشوفكم وين. شوفكم. bye bye.